اكتب واحد واحد، والله بحط الكتاب وين بروح؟ وين؟ كيف؟ كيف تحتل قفزتي؟ يا عيني يا عيني يا عيني. لقاء رومانسي. الله الله يا ابو فايز الله. شو؟ شميع؟ ورد؟ وعصير؟ موسيقى. يعني الموسيقى شو عليه؟ دندره بدك تقلبها يا ابو فايز. ماله؟ Dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. When marimba rhythms start to play, dance with me. تخرجت صرت مهندس. خلص خلص راحت ايام التعب وبلشت ايام النغنغه. والله يا فايز بكره بتصير موظف كبير في الوزاره، ساعتها بتجوز البنت اللي بدك اياها، تدفع لابوها المهر اللي بده اياه، بتجيب له سياره مرسيدس، تصرف على الدار، بتصير رجل مهم في المجتمع. بس اهم شيء تنقبل في الوظيفه. ليش يعني بدهم مش يقبلوك في الوظيفه؟ ولك انت متخرج مهندس الاول على الجامعه، معك دورات وخبرات، وفوق كل هيك تتقن اللغه الانجليزيه. احتمال كبير يوظفوك مدير في الوظائف. مدير؟ الو الو yes yes hello. No. عادل. Of course. Can you speak عادل. إيه لك لك انا ولك انا ولك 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 عادل. نعم. مع مين بتحكي؟ مع الكلب يعني. No, it's my wife. الو الو. مع مين بتحكي؟ بحكي مع ناس مهمين يا اخوي، صفقة. يعني انت شو اخبارك؟ انت كيف صحتك؟ بس يا اخوي جوالك مغلق مغلق. لا يا شيخ، حلو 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 حلو. لا لا بس بس مشت عليك، مشت عليك، مشت عليك. لا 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 مشت عليك. يا اخوي. نعم. بدك تسيبك من افلامك وتلتهي بدراستك؟ ها؟ بدك تسيبك من افلامك وتلتهي بدراستك؟ جننتني يا اخي بالدراسة، جننتوني بالدراسة. بدرس لحالي وباخذ توجيه، بعدين باخذ ماجستير، بعدين اخبط اطرح ولاني لواء قد الدنيا. يا اخوي مش صار للامتحانات غير اسبوعين، ولك ان شاء الله ادرس، بلكي بلكي تنجح. يا اخوي صحيح نسيت اسالك يا اخوي، هو الماجستير بيجي قبل الدكتوراه ولا بعد؟ شو اسمه؟ الماجستير. ماجستير. هذا اللي بتدرسوه في الجامعة، أنا عارفه عارفه. هذا حاولنا ندرس وأخذنا عنا نلعب. صحيح ركز معي، احكي حكي انفهم. لا أنت اللي ركز معي. No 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 no. مالك؟ Impossible. شو كيف صار معك هون؟ تعلمتها؟ Impossible. شو؟ No. مالك؟ لا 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 لا. اخوي خوفتني، مالك؟ شو هالشيء هيك؟ ولا من هذول. عجبوني. والله اخوي بس مش هيك. لا يا شيخ. كان شايفك. والله لو تطلع بالشارع يا اخوي الا يصير وراك طابور. تعال تعال تعال. وين يا مسحر؟ والله يا اخوي عندي اليوم مقابلة. مقابلة؟ مخابرات؟ عليكم هلا. انا مش اخوك، انا مش اخوك، انا بشبه بشبه، انا مش اخوك. مقابلة في وين؟ في المخابرات؟ ما كمان ناس محترمين. ليش بتدق فيهم؟ ولك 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 لك يا عمي هذول المخابرات بيعلموك توزن كلامك. ما تفتحش فمك الا عند دكتور اسنان. ولك المقابلة مش من المخابرات. من الدولة؟ مار بدك تكون لابس هيك، وين بدك تكون رايح؟ ولك مقابل، ولك افهم. ها انا حمار. مقابلة مقابلة. زمان احكي يا اخوي يا حبيبي، والله كبرت. صار عندك خبرة في المقابلات. مقابلات؟ ها؟ تعال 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 يا حبيبي. شو اللي حاطه يا ابو حامد؟ العطر؟ هو عطر؟ عجبك؟ في قلبي جوا عندي بوكس حطه، شريته من السوق. ماشي؟ انت اول مرة تقابل؟ أول مرة. بعدين؟ يا رب يا رب يا الله وفق اخي لما يحبه ويرضاه. انا ما كنتش اصلي بس رح يصير اصلي عشان إيه إيه، اكيد رح نتناقشوا مع بعض مواضيع ساخنة. يا اخوي مواضيع ايش؟ ولك انا رايح على مقابلة مش رايح على مؤتمر. بعرف بعرف يا اخوي، طبعا رايح مقابلة ولا انا اللي بروح مقابلات. المقابلة هاي يا اخوي اكيد رح تناقشوا فيها مواضيع الانحطاط الاخلاقي العربي. يا اخوي ولك افهم، ولك والله رايح على مقابلة، ولك احلامي كلها متوقفة على هاي المقابلة، افهمني. عارف احلامك والله حياتك كلها. والله يا جماعة ما بينام بالليل هذا الولد. اسمع بص يا باشا، يوم طالع اعتبرني المهندس تبعك الجنجير. ايش؟ اعتبرني البودي جارد. ايش؟ البودي جارد يعني هذول اللي هيك ماشي هيك. فاهم علي كيف؟ وانت شايف شيء؟ لا مش هيك. اسمع، بعدين في شغله مهمة، انت لازمك مقابله كنت ها؟ يا حبيبي انت لازمك يا حبيبي format. شو يلا شو يلا؟ شو؟ والله العظيم شيء بقلبي. شو ضايل اخرى؟ وين؟ هون؟ غني لي غني لي ابو فايز، غني لي غني لي. اسمع يا ايش نسوان الغني لي هون احنا؟ غني لي. خلص ماشي. في اغنية جديدة بس مش حافظها. خلص بعدين بعدين بغني وهسه خلينا نخلص، انا طلعت روحي بس. يلا. شو ضايع؟ مين؟ يا خلص يا فايز. شو فيها؟ وتنساش تخلص بسرعة، نظف برا. نعم؟ ما تنساش تيجي مشان الأرجيلة إلي ولم يحيى. بديش العب. ها؟ ضريب يفلخني. بدي والله نظهر علي انا اعمل اراجيل لفايز ولا مش عارف مين. بديش اعمل اراجيل. بدي Welcome! Welcome, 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 welcome. هيك صرت فل. اهلين. اهلين يابا، هلا هلا. بعدين بعدين يابا. اهلين عمي. شو هي يابا اللي بيدك؟ شو اللي عامل بحالك؟ هذا يابا انا اللي عملته فيه. شو هذا يابا؟ مالك ملون؟ ادعي لي يابا، ادعي لي رايح على المقابلة. ادعي لي يابا رايح المقابلة. مقابلة الوزارة اللي حكيت لك عنها. مسميها الوزارة. ادعي لي يابا، ادعي لي. ان شاء الله.